السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله هنكمل في الفيديو الثالث في شابتر الميكانيكال فنتيليشن. طبعا حدثنا عن الميكانيكال فنتيليشن وأنواع، وقلنا في عنا بوزيتيف ونيجاتيف. النيجاتيف الأيرون لانج، والبوزيتيف هم قلنا يا فوليوم يا تايم يا برشر. وبعدين قلنا في عنا تو مود، المود بيعتمد على الفوليوم مود والبرشر مود. الفوليوم مود أربع أنواع، قلنا السي ام في والبي الاي سي الاسيستنت كنترول الاي سي، والاي ام في والاس اي ام في. هذول مين؟ المود كنت الفوليوم كنترول. قلنا فوليوم يعني ايش؟ بكون الكميه ثابته، الفوليوم كونستانت، لكن البرشر غير ثابت. اما اليوم هنحكي عن البرشر مود. طبعا استحكي لكم شغله في الفوليوم مود اللي هو الاس اي ام في. مش قلنا هذا متزامن مع المريض سينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن؟ ايش يعني متزامن؟ طلعوا هنا كان الجهاز يتنفس، هي ميكانيكال، اطلع وانزل، هي جهاز تنفس. هنا ما بده يتنفس المريض، طلع المريض، هي هذا نفس المريض، طلع هنا هي مريض تنفسين، شهيق زفير شهيق زفير شهيق زفير شهيق زفير. ما قدرش يكمل المريض، كمل الجهاز، متزامن مع بعض. هذا مثال على لو جالك في الامتحان اختر اس اي ام في، سهل جدا وواضح. اليوم ننتقل للموضوع الثاني، البرشر مود، اللي هو المود بيعتمد على الضغط. هنا كل هاي الاربع انواع او الخمس انواع اللي هنا هيكون البرشر كونستانت، لكن الفوليوم مش كونستانت. على عكس الفوليوم، اربع انواع الفوليوم كلهم الفوليوم كونستانت والبرشر مش كونستانت. اول نوع عندنا في البرشر مود هو برشر كنترول فنتيليشن، برشر بي سي في، برشر كنترول فنتيليشن. ايش يعني البي سي في؟ هذا بيعتمد على الضغط. قال لك البي سي في مود احنا اللي بنحط الضغط، بنحدد الضغط وليس الفوليوم. قال لك هذا البرشر كنترول فنتيليشن. طبعا وين في بي غالبا برشر، يعني له هذا على الضغط. هذا لا بستخدمه انا لما يكون الكومبلاينس از ديكريز، لما الكومبلاينس استجابه اللنج صارت ضعيفه، او ريسك اوف باروتوما هاي. ايش يعني؟ لقيت لما تكون اللنج الكباسيتي بتاعتها ضعيفه او الكومبلاينس ضعيف قدرت، فعشان ادخل الهواء داخل اللنج بدي انا ضغط اقوى او ضغط ثابت، فانا بستخدم البرشر. اتنين، ايش يعني المريض هاي ريسك يدخل في بارة روما؟ مش قلنا احنا في الفوليوم انه الضغط مش ثابت؟ مش قلنا في الفوليوم انه انا بدي اراقب الضغط بعناية خوفا من انه يدخل المريض في بارة روما؟ صح؟ صح ولا مش صح؟ صح، في بارة روما. فانا لما الاقي المريض هاي ريسك لبارة روما، ليش انا اخاف واظل اراقب فيه واحطه على فوليوم واخاف يدخل في بارة روما وضغط عليه؟ لا، بنقله على مود البرشر وبخلي عنده الضغط كونستانت، هيك انا بنام قلبي مرتاح انه مش هيدخل في بارة روما. فلما المريض عنده الكومبلانس تقل، وكمان ايضا لو عنده هو هاي ريسك لبارة روما، حط لي اياه على برشر مود اللي هو خاصة البي سي في. بي سي في برشر كنترول فنتيليشن، هذا بيشبه اول واحد في الفوليوم اللي هو السي ام في. هذاك قلنا continuous mandatory ventilation، لكن على الفوليوم اجباري، لكن حجم بيعطيك حجم اجباري بتتحركش عنه. هذا برشر كنترول فنتيليشن بيعطيك ضغط اجباري ممنوع لا تزيد ولا تقل عنه، لكن الفوليوم انت حط، بتقلل بتزود ما دخلنا. تمام. اثنين، when the patient is persistent oxygenation problem، لما المريض عنده مشكلة في الاكسجينيشن، في الاكسجين ثابتة ودائمة. دي بيست هاي بنحط له على هاي فريكشن اكسجين عالي and high level of بيب. high level of بيب مستوى عالي من البيب. ايش يعني بيب؟ قلنا البي يعني برشر، بيب، والبي بوزيتيف ايضا، بوزيتيف اند انسبيراتوري برشر، انه بكون نهاية الشهيق بوزيتيف قوي. هنحكي لانه هذا مود لحاله، خلينا لقدام نحكي. قال لي the inspiratory pressure level، مستوى الضغط اثناء الشهيق، الانسبيراتوري بريشر ليفل. قال لك والريسبيراتوري ريت، ومعدل اللي هو الريت كم مرة في الدقيقة، and inspiratory expiratory ratio. ايش يعني inspiratory expiratory ratio؟ اللي هو بحطوها بين قوسين اي نقطتين اي، يعني المعدل او المقارنة بين الشهيق والزفير. كيف يعني؟ يعني الوقت مثلا انا ايش بدي الشهيق ثانية مقابل زفير ثانيتين، فبحط واحد مقابل اثنين، انه الشهيق يكون مدته ثانية والزفير مدته ثانيتين، فهذه بسموها respiratory expiratory ratio. مش كاتبين كلمة ريشيو هم، لكن هي موجودة ريشيو اللي هي اي نقطتين اي، اللي هي نسبة الشهيق بالنسبة للزفير. يعني العلماء يقولون مثلا انا
طولي لما اخدتوه زمان في التشريح انه الطفل عند الولادة بيكون طوله 1 مقابل 1.5، انه فوق 1.5 وتحت 1، صح؟ من الصدر بطلع 1.5 وتحت بكون 1. لكن عند 10 سنوات بصير ايش؟ 1 مقابل 1، يعني نصه من فوق وغير نصه من تحت. هنا نفس الحال، لكن هنا مقابلة بين مين؟ بين الشيق والزفير، واحد ده واحد، واحد ده اثنين، زي هيك. قال لك must be selected، لازم احنا في البي سي في نحدد البرشر والريت ومين والاي اي ريشيو، اللي هي الريشيو انا كنت مش شايفه والله. الاي اي ريشيو اللي هو انسبيريشن اكسبيريشن ريشيو، اللي هو قديش انت بدك الشهيق مقابل الزفير، هنحكيها توضح لقدام. قال لي كمان ترى الفوليوم في هاي سهله مختلفه زقنا احنا نقول فيها، والكومبلاينس اند اير واي ريزيستنس كلام عام. قال لي كلوزلي مونيتور، لازم اراقب انا هنا الفوليوم لانه هذا الضغط ثابت. مين بدي عيني على مين؟ انا عيني على الفوليوم. كلام مهم واللي فاهم ما بتغلب فيه. قال لي sedation and use of neuromuscular blocking agent frequent indicate، مهمة جدا. قلت لكم انا وين في كنترولد وين في مانداتوري، هذا اجباري، المريض ممنوع يساهم فيه، يعني لازم يكون نايم ميت مغمى عليه في الله يرحمه، لازم نعطي سيديشن منيم او مرخي العضلات، مصل ريلاكس، سيديشن، اي حاجة. اوكي. ف سي ام في في الفوليوم بيشبه مين؟ البرشر كنترول فنتليشن البي سي في في البرشر. تمام. قال لي ايش الادفانتج له؟ طبعا لازم هنا كنا نقول في الفوليوم بدك تحط طول الفوليوم والريسبيراتوري ريت، انت بتحددهم. لكن هنا في البرشر في البرشر هنا بدك تحدد اللي هو هايهم البرشر، الضغط، الانسبيراتوري برشر، والريت. يعني الريت بتحدده في التنتين انت في الفوليوم والبرشر، تحدد الريت وتحدد الانسبيراتوري اكسبيراتوري ريشيو. عندنا هنقول ايش يعني. قال ليش الادفانتج للبرشر كنترول فنتيليشن اللي هو البي سي في؟ قال لك ريدكشن اوف بيك برشر، بيقلل الضغط انه يوصل للبيك للذروه، اند بالتالي ريسك باراتروما اند تريكيال انجري، وبالتالي مستحيل يصير معاه باراتروما. تمام، لانه شغال على ضغط معين، فبنقلل حدوث الباراتروما وبنقلل تريكيال انجري. تمام، هذه من ادفانتج له. فلما انت بدك تقلل الريسك للباراتروما حطه على براشر. اثنين، effective ventilation and improve gas exchange. طبعا الضغط لما انت بتنفس المريض على الضغط بدخل النفس غصبا عنه لجوا او بنحدد ضغط معين، فبكون عندك انا effective ventilation تنفس فعال، وبحسن الاكسجينيشن، بدخل الاكسجين داخل الالفيولاي. فالاكسجينيشن كويس. مش قلنا قبل شويه بنستخدم احنا البشر لما يكون عنده بيزيست اوكسجينيشن بروبلم، فهذا بحسن الاكسجينيشن الاكستشينج. هي هذا مثال عليه. طلع يا جماعة الخير أي إشي في الدنيا شفتوه ثابت، يعني هذا ماكينة. إحنا شغلنا الإنسان مش ثابت إحنا، لكن المكاين والآلات ثابت. طلعوا هنا مشى بالضبط نفس لو أنت جبت قلم ورسمته نسخ لصق ولا متغير فيها حاجة. فهذا يكون جهاز، هذا معتمد اعتماد كله على الجهاز. المريض بيساهمش ولا بملي نفس. تمام، بيساهمش. قال لي هنا خلصنا النوع الاول اسمه بي سي في، برشر كنترول فنتيليشن، اعتماد كلي على الجهاز. ميزته انه بحسن الاكسجينيشن كويس وبمنعك انه يصير معك ايش؟ باراتروما. تمام. له عيب مش كاتب عيوبه كلها، مش كاتبين عيوبه، مش كاتبين العيوب تاعينه. طب قال لي هنا ايش هي رسمه له، هذه ايضا مثال على البرشر. طبعا ايش تعرفني انه هذه؟ يعني اللي ممكن لو انا بدي اعرف انه البرشر مش برشر، هو الفوليوم مش ثابت هنا. يعني الفوليوم نوعا ما مش ثابت. مع كل مش موضوعنا. قال لي هنا في اشي اسمه، قال لك آه عشان هي هنا السي ام في لسه وصلناهاش، خلينا لما نجي احنا عندنا. طيب السي ام في خدناها احنا، كنترول مانديت فنتيليشن. قال لي هنا هيد تروما عشان ما يعملش انتوبيشن ان برشر انترا كرونيك برشر. سي ام في هي كنترول مانداتوري فنتيليشن، خدناها في الفوليوم اعتقد، صح؟ خدناها في الفوليوم. قال لي هذه السي ام في تمام بتخفي البيب على 1 و2. السي ام في فوليوم بتشتغل في الهيد تروما. انترا كرينيال برشر عشان ما يعملش الانترا كرينيال برشر. البي سي في البوزيتيف او البرشر كنترول فنتيليشن، تمام،
ديزيز لانج اللي هي السي او بي دي. ليش في السي او بي دي بيكون عندك اير ريزيستنس، بتكون الالفيولاي والبرونكاي ضيقه، فبدك انت برشر هنا، فبدك برشر. عفوا قال لي فوق السي ام في بنحطها للي عنده هدة روما. ليش؟ عشان ما نعملش انترا كرينيال برشر. ليش؟ لانه هنا السي او 2 العالي بيعمل فيرس دايليشن على البرين، بيعمل فيرس دايليشن، والسي او 2 الواطي بيعمل فيرس كونستريكشن، والعكس على البريفرال. فعلى البرين السي او 2 لما يعلى السي او 2 في الدماغ بيعمل فاز دايليشن، لكن لما يقل بيعمل فاز كونستريكشن. لكن على الاوعيه من تحت الطرفيه العكس، سي او 2 العالي بيعمل فاز كونستريكشن، الواطي دايليشن. انت عرفت بيلزمناش احنا هذا، بيلزمنا احنا على البرين السي او 2 العالي بيعمل فاز دايليشن، السي او 2 الواطي بيعمل فاز كونستريكشن. فلو انا ما حطيته على سي ام في، ايش يعني سي ام في؟ كنترول مانداتوري فنتيليشن، بحط له انا الفوليوم ثابت، كميه الهواء ثابته. انا لو الهواء مش ثابت عنده كميه، ممكن السي او 2 يزيد ويعمل فاسديشن على الدماغ ويعمل لك انتراكرينال بريشر، ضغط داخل الدماغ. فانا في الهيد تروما حط لي اياها سي ام في، لانه بدي انا كميه الهواء ثابته، بديش انا السي او 2 يعلى عنده عشان ما يدخلش في فاسديشن للدماغ وانترا يزيد الانترا كرينيال بريشر. اما في حال متى بستخدم، مش قلنا احنا السي ام في والبي سي في زي بعض، لكن هذا ضغط وهذا فوليوم، استخدمنا الفوليوم في الهيد تروما، لكن الضغط هذا في امراض اللنج زي السي او بي دي، الاي ار دي اس اكيوت ريسبيراتوري ديستريس سندروم، النيومونيا وما الى ذلك. هذه يعني معلومات عامه ما ظنش في الكتاب. أه هنا طبعا قال لك انه نيجي للموضوع الثاني في البرشر، اللي هو قلنا خدنا النوع الاول مين هو؟ قلنا بوزيتيف كنترول بريشر كنترول فنتيليشن. هنا الثاني بريشر سبورت فنتيليشن. نفس قلنا بي سي في، هنا بي اس في، الاختلاف بس الاس. هناك سي كنترول، هنا اس اللي هو مساعد اسيستنت. تمام، سبورت داعم، هذا مساعد. لا عندنا نقول ليش بيشنت بريث سبونتينيوس، المريض بتنفس طبيعي. واي بينما الفنتيليتور ابلايز ا بري ديترمين اماونت اوف بوزيتيف بريشر، بينما الجهاز بحط بري بوزيتيف بريشر يعني كميه ضغط مسبقه. تو اير واي اوبن انسبيريشن يعني خلال عمليه التنفس، يعني بده يوصل الجهاز بريشر سبورت ديورينج انسبيريشن، يعني هذا اثناء ما تاخذ شهيق بدعمك بالضغط. هذا هو اللي هو مين اسمه جزء بريشر سبورت فنتيليشن، بدعمك بريشر سبورت ديورينج انسبيريشن. المريض هو اللي بيحدد الفوليوم والريت، لكن الجهاز عليه ايش؟ يحدد لك اللي هو الضغط يكون كميه معينه. ديليفر تادل بوصل تادل فوليوم ديبند حسب on inspiratory effort and resistance or compliance of the lung with thorax، يعني حسب يعني كمية ترى الفوليوم تعتمد على مين؟ على اللنج وعلى الانسبيريشن effort جهود وكذا. So it is help to overcome airway resistance and reduce the work of breathing، يعني هي بتعالج الريزيستنس، الضغط هذا لو في مقاومة زي الأزمة بدخل هواء من خلالها مش مشكلة، فبيقلل الجهد. لما انت تتنفس وبدك تشفط شفط لانه عندك البرونكال ضيقه، غير لما انت يكون في عندك هواء بيدخل بالضغط. هواء بيدخل ايش بالضغط، واحنا حاطين كميه ضغط ايش؟ كميه ضغط محدده مسبقا. يعني هنا قال لك المريض هو اللي بيحدد الفوليوم والريت، فقط انا بعطيه بريشر سبورت، يعني بتنفس لكن بدعمه شويه ضغط. هو اسمه اصلا بريشر سبورت فنتيليشن، فنتيليشن تقديمها ترجمه، فنتيليشن بدعم الضغط بس، وانت بتتنفس بدك شويه ضغط، ضغط هواء. بريشر سبورت فنتيليشن اورجامت بيشنت يعني بيجبر المريض سبونتينوس بريثنج واي بوزيتيف بريشر بوست ديورينج، يعني بصير ضغط اثناء الانسبيريشن. اسيست each spontaneous inspiration يعني بيساعد كل نفس تلقائي. This mode indicate for patient with small spontaneous lateral volume، يعني هذا this mode indicate بيشير يعني هو محبب او يعني يحفز للناس اللي عندهم small spontaneous lateral volume، اللي عندهم lateral volume spontaneous اللي عنده صغير and difficult to wean patient، المريض اللي مش قادر يشفى، مش قادر يطيب نفط عن الجهاز، نستخدم له مين؟ البي اس في بريشر سبورت فنتيليشن. ليش؟ لانه بيساعد بشويه ايش؟ بشويه ضغط. So it is used primary as a step، بيستخدموه برايمري بشكل اول كستيب كخطوه بيفور السباب، قبل ما نستعمل السباب. هنا غلطوا انه وضح لك السباب قبل ما يقول لك ايش يعني سباب. نعرفك كمان شوي ايش يعني سباب.
فبيستخدموه البي اس في قبل ما يستعملوا السباب ان ويننج في الفطام. بص فروم ميكانيكال فنتيليشن، يعني انا بدي اعمل افضل مريض من ميكانيكال فنتيليشن. اول شيء ببدا على مين؟ على السي ام في، كنترول مانداتوري فنتيليشن، او اللي هي اللي قلنا عن الواحده الاولى بريشر كنترول فنتيليشن، واحده منهم، لان هذا بكون ايش اجباري كله، هذا في البدايه. بعد كلام بدي افطمه بنقله هناك على اس اي ام في كويس في الفوليوم، او هنا بنقله على مين؟ على بي اس في في البرشر بي اس في. فهي خطوه منيحه قبل ما ننقله على السباب. عندنا نحكي عشان السباب، فهي تستعمل البي اس في الويننج. انت تشوف السبورت يعني مساعده، فهي في الويننج تستعمل. اللي برشا سبورت فنتيليشن مي بي كومباين، ممكن احنا اربطه with other مود. ممكن انا استخدم البي اس في مع مود اخر زي الاس اي ام في، يعني ممكن انا استعمل اس اي ام في من الفوليوم مع البي اس في من الفنتيليشن. هيك انا بربط اثنين، بربط ضغط مع فوليوم عادي. ممكن تستخدم تو مود، فوليوم مع فنتيليشن يدعموا بعض، واحد اس اي ام في عشان للتنفس، وواحد بي اس في للضغط. تمام. or use alone for spontaneously breathing او لحاله. يعني ممكن نستخدمه مع الاس اي ام في، ممكن لحاله، ممكن يكون لحاله، ممكن يكون مع الاس اي ام في. هذا مين؟ البي اس في. قال لي الويننج بروسيس، كيف عمليه الويننج الفطام؟ هيك مهمه. عند فطام الشخص من جهاز الفنتيليشن، بالاول بنحطه على مود واحد، بعدين اثنين، بعدين ثلاثة، بعدين أربعة. هيهم هذول. أول واحد الاس اي ام، لما أنا ببدأ مع فطام هو بكون على إيش؟ بكون على إيش إجباري؟ يا إما كنترول مانداتوري فنتيليشن اللي هو السي ام في، أو بكون على بي سي في، يا فوليوم يا ضغط. هذا إجباري. لما أنا ببدأ مع فطام هذا مهم جدا، احفظوا. أول شغله بحطه أنا على اس اي ام في اللي هو سنكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن على الفوليوم، هذا للفطام. اثنين بنقله أنا على بي اس في بريشر سبورت فنتيليشن. تمام. اذا الاولى اس اي ام في، ثم بعدين البي اس في، ثم سباب، ثم عندنا نقول تي تيوب اوكسجينيشن، نحكيها كمان شويه. تحفظهم بالترتيب حلوين. قال لك ايش الادفانتج للبي اس في؟ قال لك patient comfort because of less work of breathing than spontaneous breathing. يعني المريض بيكون مرتاح لانه اقل تعب، اقل work of breathing من السبونتينيوس breathing. صح هو سبونتينيوس، لكن في شويه بريشر بدعمه، هو اقل تعب. كان يوزد وذ، ممكن نستعمله مع الاس اي ام في عشان ندعم السبونتينيوس، هذاك على الفوليوم هذا على الضغط. فحلو جدا هي الكلمه انك تستعمل الاس اي ام في مع البي اس في، الاثنين ايش بيساعدوا. اما الديس ادفانتج له انه فاريبل تايدال فوليوم، مش محدد. هنا قلنا بي اس في هو بخليك تتنفس لحالك، ضغط نفس وتايدال فوليوم انت تحدده، لكن هو بيعطيك اثناء الشهيق شويه ضغط. فقال لك كان متغير عن تايدال فوليوم. if pulmonary resistance change اللي بيتغير، يعني عنده متغير تايدال فوليوم. if سول مود، لو يعني سول مود اوف فنتيليشن أبنية alarm is only back up. إيش يعني سول؟ هذه قال لك أكثر complication. هو يعني مش واضح إيش يعني سول بالضبط، فهم هنا مش موضحينها إيش هي السول هذه. هو أهم شيء يعرف إنه هو يستخدم في الويننج، هو شبيه بالاس اي ام في. تمام، لكن هذا كمية، هذا ضغط معتمد. آه بس هيك أهم شغلات. أما كلمة إفسول مود، روح، إيش يعني مش واضحة الكلمة روح. المهم السول مود فنتيليشن قال لك ايش انا ابنيه فيش نفس. الارم بالتنبيه، الارم is only back up. انه هذه الجمله مهمه، هي يمكن من اكثر كومبليكيشن الها، انه ممكن يصير فيها ابنيه، لانه قلنا هذا اثناء الشهيق بديك شويه ضغط يساعدك. الابنيه الارم هي only back up تكون جاهزه. Gas leak from circuit may interfere with sealing. يعني ممكن يتسرب شوية غاز في البرابيش، هي تعمل لك مشكلة كمان. هذه يعني أشياء عامة أنت تحفظ. هذا إنه سول مود بصراحة أنا مش عارفها بصراحة، يعني أنا أول مرة أشوف هاي الجملة. سول مود of ventilation وأبنية الأرم is only back up، يعني حاولوا تعرفوا إيش هي الجملة. نيجي على المود الثالث بعد البي اس في اللي هو اسمه سيباب، continuous positive airway pressure. تمام، سيباب.
هذا يستعمل برايمري ان ويننج، بيستعمل في الفطام. مش قلنا وش في الفطام اس اي ام في ثم بي اس في ثم السباب، فقال لك كان بيستعمل في الويننج في الفطام. use of constant positive بيستخدم يعني ضغط ثابت throughout respiratory cycle for patient who is breathing spontaneously، المريض بيتنفس بشكل تلقائي. that keep بيحافظ على الالفيولاي open during inspiration and prevent alveolar collapse. هذا ميزته السباب، اسمه continuous مستمر. positive ضغط airway ممر هواء، برشر ضغط ثابت على ممر، ضغط ثابت. هذا الضغط الثابت بيخلي او يعني ايش بيعمل؟ constant positive pressure اثناء اللي هو الريسبيريشن سايكل، اثناء الشيق والزفير، ظل ضغط ثابت. قال لي بيشنت هو بريث سبونتينوسلي، المريض بيتنفس بشكل تلقائي، يحاول يتنفس، بيخلي الالفيولاي فاتحه. لما انا ايش يعني الضغط زي هواء بخلي الالفيولاي فاتحه. بقول لك اثناء الشهيق والزفير عندك ضغط ثابت على الالفيولاي، فبيخلي الالفيولاي مفتوحه، تمام، اثناء الانسبيريشن، وبمنع مين؟ بمنع الكولابس اثناء الاكسبيريشن. لما بتنفس بدخل هواء بفتح الالفيولاي. طب لما انا بطلع النفس اكسبيريشن اللي هو الزفير، بطلع الهواء من الالفيولاي، طبيعي الالفيولاي تنكمش. فقال لك هذا الضغط الثابت بيمنع الالفيولاي انها تنكمش اثناء الشهيق الزفير. فقال لك هو بيفتحها اثناء الشهيق، بيساعد في فتح الالفيولاي، وبيمنع الكولابس لها اثناء الزفير. قال لي resulting in and ما يزيد increasing functional residual capacity gas exchange oxygenation. لما انت تلاقي الالفيولاي فتحه دائما فيها هواء وكذا، بيزود وظيفه الرئه والكباسيتي بتاعتها، والجاز اكسشينج لما الالفيولاي دائما فيها هواء كويس، وبحسن الاكسجينيشن. هذا السبب. قال لي هنا no breaths are given by ventilation، الجهاز بيعطيش اي ventilation. no breaths are given by ventilation. هل الجهاز في السباب بيعطي ventilation؟ لا. قال لي rate determined by patient، التنفس بحده المريض. so سباب simply is spontaneous breath mode، هو بالمختصر السباب spontaneous breath mode، نمط تنفس تلقائي من المريض، بس اللهم فيه بيخلي الضغط ثابت داخل اللنج. اسمه اصلا سي باب، سي كونتينيوس مستمر، بي برشر، اي ايروي بوزيتيف، او الاولى البوزيتيف الثاني برشر، عفوا كونتينيوس بوزيتيف ايروي برشر، انه الضغط ثابت داخل اللنج، بيخلي الالفيولاي فاتحه، بيفتحها اثناء الانسبيريشن، وبمنع انها تنكمش اثناء الاكسبيريشن. فهو بالمختصر هو عباره عن سبونتينيوس بريث مود with the baseline pressure elevated above zero، يعني برفع baseline pressure، انه اساس الضغط بيكون اكثر من الزيرو. and thus بالتالي allow بيسمح للناس انه observe ability، انه نشوف الابيليتي for patient to breathe spontaneously while still on ventilator، يعني بيخليك انت تشوف المريض قديش بيقدر يتنفس وهو على الجهاز. قال لي lastly مؤخرا can be used for intubated، ممكن اليوم نستعمل هذا في الانتوبيتد والنون انتوبيتد. والله لا تيجي في الامتحان. السباب اللي قبل كل هذول المود فقط للانتوبيتد، فقط مريض له انبوب داخل من الفم على القصبة الهوائية على اللنج، بحط انا عليه الجهاز وبنفسه بتنفسه 100%. لكن السباب مميز ميزة حلوة جدا، ممكن استعمله انا في الانتوبيتد والنون انتوبيتد بيشنت، ممكن انا استعمله بدون انبوب داخل القصبة الهوائية، بدون بربيش، تمام. هذه ميزة حلوة جدا للسباب. فالسباب يستعمل في الانتوبيتد والنون انتوبيتد بيشنت. كيف بستعمله في النون انتوبيتد؟ قال لك يا نازل او ماسك سباب، في شيء اسمه نزل سباب، تلاقيهم صغار هيك زي يعني زي سدة صغيرة هيك ملونين، أو ماسك سباب، الماسك ماسك وله شوية سباب اللي هو أيضا مود خاص فيه، أيضا هذه زي سدات هيك صغيرة، إن شاء الله بحاول أفيدكم صورتها إن شاء الله إذا قدرت. فقال لك هذا ميزته السباب يستعمل للانتوبيتد والنون انتوبيتد بيشنت. النون انتوبيتد بيستخدم هذا في الويننج للمريض، بيستخدم في الليل على النازل او ماسك كانيولا، بيخليك تشوف انت المريض قدرته على التنفس هو على الجهاز، اصلا هو على الجهاز، لانه اصلا كمان بدون انتيوب بظبط هذا المود. حلو جدا. المود الرابع بوزيتيف البيب، وقلنا السباب هناك continuous positive سباب pressure ventilation، اما البيب هي positive end expiratory pressure،
قال لي هذا البوزيتيف اند expirative pressure mood refers to use يستخدم of elevated pressure during end of expiration. كنا لنا ساعة بنشرح على الضغط والهواء في نهاية الانسبيريشن صح؟ لما انا قلت اخر الانسبيريشن بوصل الهواء 500 ملي بوقف، بوصل الضغط مثلا 25 بوقف، التايم ثانيتين بوقف الانسبيريشن. لكن هذا البيب بيشتغل على نهاية الزفير الشهيق، الزفير عفوا، بيشتغل على نهاية الزفير بوزيتيف اند اكسبيراتيف، يعني الضغط بعد ما تطلع الزفير. تمام، فهذا بقول لك هو بيرفع الضغط في الالفيولاي في الاكسبيراتوري فيس، مهمه جدا في الاكسبيراتوري فيس during mandatory ventilation، اثناء اللي هو التنفس الاجباري على الجهاز. It is not stand alone mode، هذا لا يستعمل لوحده، لانه قلنا اصلا اثناء مين؟ اثناء المانداتوري فنتيليشن، يعني هذا بستخدمه انا اثناء والمريض شغال على جهاز مانداتوري اجباري اعتماد كله على الجهاز، بستخدم معه انا البيب. قال لك هذا مهمه جدا جمله not stand alone mode، ما نحطوش لحاله but is used conjunction with other mode، بستخدمه مع الاس اي ام في مع البيب، بستخدم مع الاس اي ام في مثلا. تمام، قال لي when beep is applied to spontaneous breathing، لما احط البيب على تنفس التلقائي the mode called CPAP. يا سلام، لما بحط المود انا البيب على التنفس التلقائي spontaneous breathing patient لمريض spontaneous breathing بسميه انا المود سي باب. عرفت وش يعني سي باب؟ هناك قلنا لحظة، اول احنا خدنا السي باب، والله انا هي السباب. السباب قلنا continuous pressure بوزيتيف اير واي بريشر ثابت. تمام، قال لك لما تستعمل البيب هذه اللي هو بوزيتيف اند اكسبيراتيف بريشر في تستعملها مع عمليه سبونتينيوس بريثنج بيصير بسموها المود سباب. سباب يعني بناخذ التردون والريت من المريض، بس هي بتخلي انه عنده الضغط ثابت. قال لك functionally this mode does do as سباب، يعني بيعمل زي السباب، البيب زي السباب by reduce work بقلل تعب البريثنج، بيخلي قلنا اللي هو help perceive functional residual capacity، انه البيب بيخلي عندك شوية capacity لما انت تخلي الضغط او في ضغط داخل اللنج بعد الزفير، يعني انت في عندك هواء داخل الالفيولار فبيزود الكباسيتي. قال لي volume of gas remaining in the lung. تمام، functional residual capacity هي FRC functional residual capacity، هي كمية الغاز الهواء المتبقي في اللنج بعد النورمال اكسبيريشن. فلما يكون عندك بيب بيخلي شوية الهواء في اللنج بعد ما تبقى الاكسبيريشن ثابتة وكويسة. in case of collapse of the، هذا أكثر شيء بيستعملوه لما يكون عندك collapse في اللنج. إيش يعني collapse of the lung؟ لما تطلع زفير الحوصلة بتسكر، فهذا البيب بيخليهاش تسكر بعد ما تخلص. تمام، بيخليهاش تسكر. قال لي بيب is effective in an increasing intrathoracic pressure، يعني بيستخدموه عشان يزود الانتراتhoracic pressure الضغط داخل الصدر and thus بالتالي reducing venous return، أو بيقلل الفينوس ريتيرن، بيقلل عودة الدم الريتيرن للقلب. cardiac output، وبيقلل بيقلل الكاردياك output. decrease fluid movement from pulmonary capillary، بيقلل حركة اللي هو السوائل من البلمونري كابيلاري to alveoli and improve oxygenation، بحسن التنفس. فالبيب بس فعال عشان يزود الانترا ثوراسيك بريشر. لما يزود الانترا ثوراسيك بريشر اللي هو الهيمودايناميك، تعمل هيمودايناميك بريشر، لما بيزود الانترا ثوراسيك بريشر بيقل عنا الفينوس ريتيرن. ايش يعني بيزود انترا ثوراسيك بريشر؟ يعني بيخلي سوائل في اللنج اكثر، فببطل يعود فينوس ريتيرن على القلب، والكاردياك اوتبوت بتقل لانه بطل يرجع للقلب دم، فبيقل الكاردياك اوتبوت. الكاردياك اوتبوت كمان بيقل الكاردياك اوتبوت، وديكريز فلويد موفمنت بيقل حركه السوائل من البلمونري كابيلاري، لانه زودنا الانترا ثوراسيك بريشر، فبالتالي ضلت السوائل داخل مين؟ داخل البلمونري، عشان هيك زاد الانترا ثوراسيك بريشر. فقال لك كمان بتقل حركه السوائل من الكابيلاري للالفيولاي، تبطل تروح السوائل من الكابيلاري اللي في الصدر للالفيولاي، وبحسن الاكسجينيشن، يحسن الاكسجينيشن. طبعا الهاي بيب بيعملها بالمونري ايديما والسي او بي دي بيشنت بتستعملوه. هاي ليفل اوف بيب، قال لك ايش يعني هاي ليفل اوف بيب؟ طبعا البيب هنا من 6 ل 8، البيب من 6 ل 8.
centimeter water can be used for patient with ARDS و COPD وبلمونري إديم. فالبيب تمام هاي بيستعملوها لمين؟ للبلمونري إديما ال ARDS والإيش والCOPD، فبنحطهم على هاي بيب. فالهاي بيب هنا خلي الضغط عالي عندهم للCOPD بالمونري إديما وال ARDS، مهمة جدا. نيجي على الكومبليكيشن اوف هاي بيب. ايش الاعراض من الهاي بيب؟ لما تحط المريض على هاي بيب تمام، ايش يعني الهاي ليفل اوف بيب؟ هاي ليفل اوف بيب اللي هي بتكون 6 ل 8 سنتيمتر H2O ووتر، تمام؟ تلاقي في اللنج او في شيء زي هيك 6 سم ل 8 بيب، هذه هي الهاي بيب. فقال لك انه كومبليكيشن للهاي بيب انه بيقلل السيستميك فينوسيتي، لما انت تزود الهاي بيب بقلل الدم العاد للقلب. بالمونري باراتروما كان بي كوز، ممكن يصير لك بالمونري باراتروما result from hyper infiltration of alveoli past the rupture point، يعني بتصير يظل سؤال في اللنج ممكن يدخل في باراتروما. عشان هيك بيعمل برين إديمة، عشان هيك بنفعش مع الهيد تروما. أيضا بيعمل برين إديمة، ففي الهيد تروما ما ينفعش تحطه على هاي بيب. احتمالية حدوث الباراتروما عالية جدا لأنه الضغط عالي بسبب السوائل. هذه هي الهاي بيب. إيش يعني بيب؟ بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر اللي هو ووتر من 6. هاي بيب يعني في عندك 6 ل 8 ايش؟ سي اتش 2 او 6 ل 8 اتش 2 او. نيجي انا قال لك اخر نوع من البوزيتيف اللي هو شيء اسمه باي باب. باي باب اللي هو نون انفيسيف بايلاترال بوزيتيف ايرواي بريشر فنتيليشن. نون انفيسيف مش عدواني، يعني بيدخلش انبوب لللنج ولا للقصبه الهوائيه. بايلاترال يعني اثنين، بوزيتيف ايجابي، ايرواي بريشر ضغط ايجابي. الباي باب هنا تمام قال لك باي باب نون انفيسيف، هي مهم جدا الجمله. نون انفيسيف تحت على طول قلنا يعني يا ماسك يا نازل. عندنا اثنين، في عندنا السباب يستخدم للانتوبيتد والنون انتوبيتد، لكن الباي باب نون انفيسيف بس للنون انتوبيتد ماسك او نازل. قال لي فلو ميكانيكال فنتيليشن بروفايد باي مينز هو يا ماسك يا نزل، يا نزل ماسك او نزل ايش؟ يعني يا ماسك يا نازل اللي هو فول face mask. The system allow the clinics to select two level of positive pressure. ممكن هذا نستعمل نوعين من البرشر. inspiratory pressure في عندك نوعين من مين؟ السيستم بيسمعك تستخدم two level of positive pressure. في عندنا ايش اسمه اي باب وفي عندنا ايش اسمه اي باب. الاي باب inspiratory pressure support level، يعني الضغط داخل اثناء الزفير. اما الاي باب اللي هو هو هنا ايش يعني باي باب؟ يعني ثنائي، يعني ممكن استعمل يا في الانسبيراتوري او في الاكسبيراتوري. تمام؟ الباي الاثنين ممكن استعمل اي باب اللي هو انسبيراتوري بريشر، وممكن استعمل الاي باب الاكسبيراتوري بريشر بسموه باي بيب او باي سي باب. هايبر في السندروم في اللنج في السليب ابنيا ممكن نستعملهم مناسب معهم. يعني الباي باب has been shown to be an effective فعال management tool for chronic obstructive pulmonary disease. بيستعملوا الباي باب للي عنده chronic obstructive pulmonary disease and acute and chronic respiratory failure. في الكرونيك يعني بيستعملوه، في الامراض الكرونيك بيستعملوه. هذا هو شايفين هاي ماسك، وهذا بدخل يعني جهاز عليه في باي باب او اي باب. في هنا انا بقول نتوقف فين، لانه هذا عندنا ندخل على فنتليتر سيتنج ونعرف ايش يعني فريكشن، بعض المصطلحات في الماده حلوين مهمه جدا. فنرجع نلخص بشكل سريع اللي هم البراشر مود. من هين في عندك المود، في عندك قلنا فوليوم مود وعندنا بريشر مود. الفوليوم مود خلصناه، سي ام في قلنا هذا اعتماد كله على الجهاز. اي اس بيساعد لكن عيبه بصير هايبر فنتيليشن. والاي ام في هذا فيه بصير تكدس لللنج لانه هذا بتنفسوا مع بعض الاثنين اللنج والجهاز. اما الاس اي ام في سينكرونايزر مهم جدا ممتاز للوين بيستعملوه لانه ايش متزامن، يا ما بتنفس يا الجهاز بتنفس. لكن البريشر عندنا 5 بي سي في بيشبه السي ام في، الاثنين اجباري لكن ايش هذا فوليوم هذا ضغط. البريشر سبورت فنتيليشن هذا مساعد بيشبه الاس اي ام في، بيشبه هذه. تمام؟ الكونتينوس السباب هنا قلنا فيه بيستخدم للانتوبيتد والنون انتوبيتد بيشنت. هو كونتينوس بالبرشر بوزيتيف اير واي برشر، ضغط مستمر في اللنج، يعني بيخلي انه اللنج مفتوحه اثناء الانسبيريشن وبعد الاكسبيريشن ضل مفتوحه الالفيولاي. البيب
بوزيتيف اند اكسبيرتي بريشر، اللي هو هذا ايضا ايش بيشبه السباب. لما انا استعمل على مريض سبونتينيوسلي بسموه سباب، وايضا لا يستعمل لحال البيب. اللي هو بوزيتيف بيظل الضغط ايجابي بعد اللي هو الزفير. اما الباي باب هذا قلنا هذا نون انفيسيف بروسيجر، ممكن يكون اي باب او بي باب. هذا الباي باب، فممكن يكون اي باب في الانسبيريشن او اي باب في الاكسبيريشن، بيستعمل هذا النازل او الماسك كامله. تمام، هذه هم اهم يمكن شغلات. هذا ثابت، هذا هيكون ايش اللي هو زي ما قلنا سي ام في. هي الرسمتين المهمه في الامتحان. هذا اللي هو متزامن سينكرونايز يعني اس اي ام في، يعني هي الجهاز هي مريض بتنفس، هذا الجهاز بعدين بيرجع. قلنا الويننج مهمين، اول شيء اس اي ام في، ثم البي اس في، ثم السي باب، ثم نحطه على التي تيوب. تمام، اوكسجينيشن هذه مش يمكن نذكرها لقدام. هيك خلصنا احنا من اصعب شيء في الشابتر اللي هم المود والفنتيليشن، سهلين بس بدهم شويه تركيز، وان شاء الله بنكمل مع قد هيك في اللي هم ايش السيتنج في الاعدادات. يعطيكم العافيه.